وحصريا على زفات أوتار الخليج. للطلب أو الاستفسار يرجى التواصل على جوال 050 888 2689. قلب الليلة من قدي أنا ودي أطير من السعادة والهنا وبشوفتك يا سارة وانتي كل قمر لا أي قمر أجمل بعد وأكثر سنة يا أختي قلب الليلة من فقط وحصريا ودي أطير على زفات أوتار الخليج. وبصوتك يا سارة وانتي كل قمر للطلب أو الاستفسار يرجى التواصل على جوال 050 888 2689. كلمة ابتسمت الدنيا في عيوني تزين غلاكي في داخل عواطف تعرفين أنا وقلبي ما لنا عنك غنى فقط وحصريا على زفات أوتار الخليج. بشوفتك يا سارة وانتي للطلب أو الاستفسار يرجى التواصل على جوال 050 888 2689. زفات أوتار الخليج. فقط وحصريا على زفات أوتار الخليج. بشوفتك يا للطلب أو سارة الاستفسار وانتي يرجى التواصل على جوال 050 888 2689. مدري وش اقول غير ادعي واسال ربي وبجاه الرسول الهي يجعل لك في كل خطوه قبول ويهني يا محمد ويوفقكم لنا فرحتي والله مدري وش اقول غير ادعي واسال ربي وبجاه الرسول الهي يجعل وحصرياً. قبول على زفات أوتار الخليج. انتي ولا قلت انتي للطلب أو الاستفسار يرجى التواصل على جوال هدية انتي ونعمة 050 بالأنام 888 يحميك يا 2689. اللي فطر حبك وسط قلبي هنا فقط وحصريا على زفات أوتار الخليج. للطلب أو الاستفسار يرجى التواصل على جوال 050 888 2689. زفات أوتار الخليج. فقط وحصريا بشوفتك على يا زفات سارة وانتي أوتار كل الخليج. قمر
للطلب أو الاستفسار يرجى التواصل على جوال 050 888 2689 وانتي في هالدنيا من أسباب سعادي سعادتك بالنسبة لي يوم الهنا من وين بوصف لك شعوري وابتدي يا عيون عواطف يا غلاها ويا بعدي وانتي في هالدنيا من أسباب سعادي سعادتك بالنسبة لي يوم الهنا وجودك بعمري على لي شي كبير اختي وعين اللي اشوف بها واسير يعني اختصار احساسي لك ومن الاخير من كثر ما احبك احس انك فقط وحصريا على زفات أوتار الخليج للطلب أو الاستفسار يرجى التواصل على جوال 050